الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. يا الله هو الله الذي لا إله إلا هو، الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض. يا الله هو الله الذي لا إله إلا هو، الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العادل اللطيف. يا الله والله الذي لا إله إلا هو، الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب. يا الله والله الذي لا إله إلا هو، الجليل الكريم الرقيب المجيد الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد. يا الله والله الذي لا إله إلا هو، الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي. يا الله والله الذي لا إله إلا هو، المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر. يا الله والله الذي لا إله إلا هو، المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البار التواب. يا الله والله الذي لا إله إلا هو، الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الصبور. يا الله والله الذي لا إله إلا هو، المنتقم العفو الرؤوف ملك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع. يا الله والله الذي لا